يا صباح السعادة، يلا نعمل وصفة تحفة كده يا رب تعجبكم. انا هنا مجهزة عصافير. طبعا في البداية انا نقعاها بالخل والدقيق والملح والليمون علشان اي نوع زفارة تنزل منها. وزي ما انتم شايفين كده فاتحة المية كده الجارية على العصافير عشان اي بواقي اي حاجة تنزل منها. وكمان نضفت الكبد والقنص علشان طبعا هنحطها في الرز مع العصافير. وهنا البصل بتاعنا انا قطعته زي ما انتم شايفينه كده قطع، يعني خشنة شوية او تخينة شوية. وبشرت طماطمايه مع فلفل حامي. اما البهارات شويه كاري، شويه فلفل اسمر، شويه ملح، توم بودره، بصل بودره، شويه كزبره. وهنا جبت حله على النار ونزلت كده في فص من المستكه مع البصل بتاعي وسبته كده يدبل معايا. هنا بقى هنعمل شويه ملوخيه بقى بطريقه امي وامك وجدي وجدتي وجدتك. طبعا انا عملت الملوخيه كتير معاكم، بس انا حبيت ان انا يعني الفيديو كله كده يبقى مع بعضه. هنا جبت بصلايه كده مع شويه من الفلفل الاسود، مع شويه من الكزبره الناشفه، مع شويه من الشطه، ودمجتهم كده ونزلت عليهم بكوبايتين من الميه وسبتهم على النار. نرجع بقى كده للمدفونه العصافير بتاعتنا، ايوه اسمها مدفونه. نزلت كده بالبصل مع البهارات ونزلت بالعصافير ادت لها كده تشويحه. هننزل بقى كده بالطماطميه المبشوره بتاعتنا دي، عايزه اقول لكم دي بتدي طعم وبتدي ريحه وهتوديكي في حتة تانية خالص. بعد كده هننزل بالفلفل الحامي وده اختياري طبعا. نزلت كده بورق لورو. بعد كده هننزل بكمية المية اللي هو المعيار بتاع الرز بتاعنا ونسيبه كده يعيش مع نفسه يغلي. هنا بقى كنت بشرة شوية من الطماطم، نزلت كده في الملوخية بتاعتي. عايزة اقول لكم بقى دول شوية شوربة عصافير بقى يستاهلوا بقكم. اقول لكم انا عاملاهم ازاي عشان وقت بس الفيديو. عملت كده بصلايه مرطتها بالفلفل الاسمر والكمون وشويه من الكزبره الناشفه وطماطميه مبشوره ودمجتهم كده، وكمان الملح عشان ما انساش. ونزلت بالعصافير كده مع البصلايه اللي انا مرطتها. وكان الشكل بتاعها اللي انتوا شفتوه، وكمان الملوخيه جميله بالخضار بتاعها. هنا بقى جبت كده المقلي الزقنون بتاعي ده ونزلت كده بكمية التوم مع الكزبرة الناشفة علشان طبعا هطش الملوخية. وهنا نزلت بكمية من العصافير، ودي أول مرة يبقى في مثلا ملوخية بالعصافير. كلنا بنعرف ان ملوخية بالأنارب، ملوخية باللحمة أو جنبها فراخ، لا أنا عملتها بالعصافير. وطشيت كده الطشة زي ما انتوا شايفينها. وهنا بقى كانت الشوربة بتاعتنا. وشوفوا الجمال بقى، جمال الرز كده والعصافير. يا رب كده وصفتي تعجبكم واكون ضيفة خفيفة كده على قلبكم. ما تنسوش بقى لايك وشير، ويا رب الفيديو دوت يوصل لأكبر عدد من المشاهدات. بحبكم في الله يا أحلى متابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.